ها هو انتم كتسمعوه. واش كاينه السيبه؟ ما كتهضر في الواقع. واش كاينه السيبه؟ عندك. انتم كتشوفوا انتم قالت زعما الصحافة كتصور. اش من حق كتصور؟ انا عندي غزة هنايا، انا عندي فلسطين هنايا، باش تصوروني انا هنايا شنو كندير؟ انا عندي برلمان هنايا. كيهجموه لينا عباد الله وجاو مع باب ديال الدار كيقلبوا على الحبس. هادشي اللي كاين.